السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بكم مجددا على قناة دروس التقنية. شكرا لكم على التفاعل مع بعض الفيديوهات رغم القناة صغيرة ولا زالت في بدايتها، أشكركم كثيرا. عموما في هذا الفيديو أحببت أن أقدم لكم باكيج أو حزمة تتكون من أكثر من 80 مقطع صوتي ستفيدكم هذه المقاطع في المونتاج لكي يبدو الفيديو أكثر احترافية وجمالية وتعطي انطباع جيد للمشاهد وتجعله يكمل الفيديو للآخر. حتى وإن لم تكن بحاجتها حاليا قم بتحميلها وتخزينها عندك، لأنه صدقني سيأتي اليوم الذي سوف تحتاج لمثل هذه المقاطع أو المؤثرات. سأترككم الآن مع بعض المقاطع، ولتحميل الحزمة بكاملها رابط التحميل في صندوق الوصف. كما سمعتم مؤثرات جد رائعة وستجعل من فيديوهاتكم أكثر احترافية وجمالية. كان هذا فيديو اليوم، رجاء إذا استفدت من حلقة اليوم لا تتردد في النقر على زر لايك ومشاركة الفيديو مع الأصدقاء. وإذا كنت أول مرة تشاهد فيها حلقاتي أدعوك للاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتتوصل بكل جديد يتم رفعه على القناة. كان معكم أسامة من دروس التقنية. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله.